بنات يعني استغلوا الفرصة، كل ما أكون بالمكتب عن جد بعملكم offers بتكسر الدنيا. عملت لكم هلا offer كثير حلو، كثير حتحبوه. بما انه هلا صيفية كلكم حتسافروا، كلكم لازم تاخذوا معكم hair dryer وقصص تستعملوها بالسفر، وقصص سهلة الاستعمال وسعرها حلو وشكلها حلو. يعني انه مش حتاخذوا ال hair dryer هذا الكبير وما بفيدكم بالسفره، لا، بدكم hair dryer حجمه حلو للسفر plus قوي. اول شيء عملت لكم offer كثير حلو اللي هو على our iconic hair dryer. ليش عملت لكم على هيدا ال hair dryer offer؟ لانه عبالي تاخذوه معكم على السفر. انا هيدا ما بستغني عنه بالسفر، بنشف الشعر، فيه مسقع وفيه سخن، وحرارته كثير قوية، بس ما بيحرق الشعر لانه فيه مثل laser effect بيحافظ على رطوبة الشعر، يعني ما بيحرق الشعر على الآخر. وأنا كثير بحب شكله الصراحة، حتى إنه présentable، يعني بتحطوه مثلا بالتواليت عندكم بالأوتيل بالسفر، شكله حلو، من طلعوا يعني من جوا قد ايه مهضوم و magnetic plus قوي. يعني طلعوا قد ايه حلو pearl. شوفوا من فوق كم هيك، هلا صح كثير وقوي guys. ما يغركم الشكل انه هيك مبين cute، لا، hair dryer hair dryer plus بيطلع لكم two head. بس شو ال offer اللي عملت لكم على هيدا ال hair dryer؟ انه عملت لكم عليه 40%. مش بس هيك 40%، give me the brushes and the clips. 40% plus بتجيب معه gift، بتنقوا انتم اي size بدكم، size صغير، size كبير، او وهول ال hair clips. انتم نقوا اي gift انتم بتختاروا انتم عم تشتروا ال hair dryer، plus 40% plus gift. يعني الصراحة ال offer بيعقد، استغلوا الفرصه. انا بس كوني مروقه وجاية على ال office لانه عن جد بحب انكم تستفيدوا من ال offers اللي بعملكم اياهم، خاصة انه انا بقول انه هيدا it's summer offer. مش بس على هيدا ال hair dryer، كمان عملت لكم على this hair dryer too، لانه انتم بتعرفوا نحن عنا two، فانتم حسب اي واحد بتحبوا، اثنيناتهم نفس القوة نفس كل شيء، انتم نقوا اي واحد عبالكم. كمان هيدا حجمه كتير حلو للسفر، plus اذا انتم شعركم curly عندكم هيدا الراس للشعر ال curly، يعني بتنشفوا شعركم بس بتحطوا الشعر هيك، ما بتحركوه كتير. So you choose اي hair dryer بدكم، يا هيدا يا هيدا، اثنيناتهم عم لكم عليهم offer 40% plus gift. ليه بعشق هيدي ال brush؟ لانه طلعوا، بتعرفوا انتم هول ال round brush اوقات بيكونوا كتير قاسيين وبقطشوا الشعر. انا دايما بس بدي اعمل brushes بعتمد ال brush اللي ما بتقطش الشعر. كتير حلو، يعني حتى انتم عم اذا قربتوها على ال skin تبعكم ما بتقطش لكم شعركم. مش بس مهم يكون عندنا brush، مهم تكونوا انتم عم تختاروا brush ما بتاذي لكم شعركم، ما بتقطش لكم شعركم، لانه اكيد انتم كل يوم يعني يوم ايه يوم لا بدكم تعملوا شعركم. فانا كتير بحبها لهيدي ال brush لانه ما بتقطش الشعر. طلعوا مع انها حديد وكل شيء بس كتير ناعمة على ال scalp تبع شعركم. So عشان هيك انا كتير بحب اعتمدهم هول ال two brushes، في two size حسب انتم شو بدكم. So انتم بتنقوا ال gift اللي بدكم اياها، يا هيدي يا this one or ال clips. Clips كتير حلوين كتير مفيدين. Four things I love about our iconic hair dryer. It's a smart dryer, has a laser technology that minimizes the damage of the hair. It has two magnetic attachments. It's very lightweight but powerful with 1600 watt. Last but not least, you will have a gift, round brush plus our iconic papillon.